باينه ما كناش نستناو فيها، غوركوف ما كناش نستناو فيه يروح يا جا فاتش هذا. المهم ما مشاتش، دار match nul كيما قلنا déjà ça arrive. ام برشلونه طلعوا من deuxième division، واحد l'équipe طلعت من deuxième division ربحت برشلونه في نيو كامب بنيمار بميسي. حنا جات الكاميرون طبلتها لنا، حاجه normale هذه عادي. كان كنا قادرين تما نكملوا معاه ونجيبوا 3 points من نيجيريا بالك نجوزوا، ما جزناش، معليش خليناه يخدم، عنده شهرين من اللي جا، راك فاهم. ودوك هو راح، دوك c'est bon يطفر، دوك لازم واحد يعرفنا، راك فاهم، باش نربحوا الوقت كي يكون واحد par exemple بالماضي، بالماضي واحد تاعنا ما تجيبوناش بوك سعدان حكايه تاع 82 وكذا خلاص، راك فاهم. شغل كيما بالماضي يعطولو la chance زعما لو لهنا على بالي ماجر ماشي متفاهم مع وادو بن شيخ حبيبي ما حش يحكموا كاع l'équipe nationale. المهم برك واحد تاعنا باش نربحوا الوقت. دوك جبت لي دوميناك، دوميناك مليح دوميناك، راك فاهم، بصح ما يكفيش الوقت وقتاش يشوف les joueurs و match تاع نيجيريا مازال له شهر وكذا، يقدر ما تمشيش معاه malgré هو مليح بصح ما تمشيش معاه، راك فاهم. هاي اللي كاش قلت لك تسمى لازم واحد تاعنا منهم هذا بالماضي عباك شاني حايب انا يا خو دوك تهبلي مادويه عطي له سي دا Champions League دا ديك Super Coupe تاع واسمو كذا، خليه يسي يا خو. mais ما رحناش معليش، قانا ربحنا رونطرينا، راك فاهم. مليك السويد ما راحوش، ابراهيموفيتش ما لعبش la Coupe du Monde، ديكس ما لعبش Coupe du Monde، احنا رحنا deux fois consécutives، troisième ما جاتش معليش ماشي مشكل. المهم نربحوا رونطرينا ولا stabilité هاي حاجه. دوك حنا نهضروا على ال championnat تاع الجزائر، الماتش الاول الجوله الاولى ينحوا خمسه les entraîneurs وكذا، حنا كيما هما في l'équipe nationale شهرين تنحي entraîneur، دوك تجيب واحد اخر ولا ما درناش Coupe du Monde وشنو نحيه باينه ولا لا؟ لا يا اخو خليها ما نروحوش Coupe du Monde بالك فيها اخر زعما بالك كيما نروحوش Coupe du Monde ندو Coupe d'Afrique، راك فاهم. شنو تاع اللي ما رحناش Coupe du Monde عولنا عليها بالك نخلفوها في Coupe d'Afrique ندوها نفرحوا بها، راك فاهم نفسها كيفاش. وفيها خير انا راني متفائل يا اخو باذن الله، غير راني متفائل يا اخو وبنش خلاص خلاص. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.